السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على أفضل الخلق وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم حبايبي هنا في قناتي، قناة مطبخ سلوى. يا رب تكونوا بخير. النهارده جايين بفيديو جديد، فيديو حلو جدا جدا. هنعمل حاجة خفيفة كده، الجو حر ومش مستحملين نقف كتير في المطبخ، ومش عايزين بقى ناكل طبيخ ولا ناكل حاجة كده تحمي على صدرنا. هنعمل مع بعض؟ هنعمل مع بعض النهارده صينية رقاق كده باللحمة المفرومة، حلوة جدا جدا. الرقاق اللي هو الناشف اللي احنا بنجيبه في العيد، وهنعمله كده بشوربة لحمة ضاني حلوة قوي، وهنعمل جنبيه حاجة خفيفة كده لذيذة تناسب الجو الحر اللي احنا فيه ده. وقبل بقى ما نبدأ الفيديو كده نصلي على النبي، نقول على أفضل الصلاة والسلام. يلا بقى نبدأ الفيديو مع بعض. بصوا بقى هنا انا معايا انا هنا كده معايا دي طاسة تيفال ما بتلزقش، او اي حاجة عموما عندك، يعني صينية او طاسة او حلة، اي حاجة بتستخدميها. بسخنها كويس جدا، وبنزل فيها بمعلقة من الزبدة او معلقة من السمنة او الزيت، اي حاجة عندك اشتغلي بيها. او لو عايز عندك ليا مسيحاها وحطاها في بطرمان تبقى حلوة جدا. بما اننا بقى عاملينها بشوربة لحمة ضاني وكده، هتبقى اللحمة المفرومة متعصجة بطعم اللية، وهتبقى طعمها تحفة. هيبقى ميكس كده جامد كده مع الرقاق مع اللحمة المفرومة. هتبقى احلى صينية بشوربة اللحمة الضاني، واللحمة متعصجة بالليه. يلا بقى نبدأ الفيديو كده ونقول معانا معانا طاسة كده تيفال زي ما قلت لكم، فيها اي مادة دهنية. نزلت فيها اول ما سخنت خالص بنص كيلو من اللحمة المفرومة. انا بشوح اللحمة المفرومة الاول، ما بعملش البصلة، انا بشوح البصلة كده اللحمة الاول، علشان الطريقة دي بتبقى افضل من اي طريقة تانية. بحس ان ريحة اللحمة كده وريحة الزفارة اللي فيها، لو هي فيها ريحة زفارة، بس هي طبعا الحمد لله ما فيهاش ريحة زفارة، بتطلع بقى. وريحة الدم مطرح التجميد والكلام ده بيطلع مع التشويحة دي. هنزل عليها بمعلقة من الملح، وهنزل عليها بمعلقة من الفلفل الاسود. ما بحطش توابل كتير للحمة المعصجة بتاعتي، ما بحطلهاش اي حاجة غير الملح والفلفل وشوية جوز الطيب لو هحط، وشوية البصل. ومعانا هنا كده حوالي نص كيلو برضو بصل، او اقل شوية من النص كيلو. طبعا ما نكترش البصل علشان نحس بطعم اللحم، بس هو البصل لما بيبقى كتير حاجة بسيطة بيبقى حلو، بيبقى مسكر اللحم. انما لو زودتوه بيبقى طعمه اوفر قوي، بيبقى طاغي على طعم اللحمة نفسها. هشوح بقى البصل بتاعي كده اهو مع اللحمة بتاعتي، لحد ما اللحمة بتاعتي تغير لون والبصل يغير لون وياخدوا كلهم من لون بعض، واللحمة معايا تتعصج. هنشوف بقى بعد كده هنعمل فيها وهنسوي بقى احلى صينية رقاق بتعصيجة اللحمة دي. تعصيجة اللحمة دي انا بعمل بيها المكرونة، بعمل بيها صينية البطاطس، بعمل بيها الرقاق، بعمل بيها اي حشو عايزه احشي بيها لحمه معصجه. هي دي الوصفه بتاعتي، ما بغيرهاش، ما بحطش عليها اي حاجه تاني ولا اي توابل تاني اضافيه. ممكن بحط عليها رشه جوز الطيب لو موجود، مش موجود خلاص ملح وفلفل وبس. ما بحبش التوابل كتير. بصوا بقى معايا معايا اللحمه بسم الله ما شاء الله اتعصجت، ريحتها كانت قلب الدنيا، حاجه كده جميله بلدي كده، وريحتها قلب الدنيا. بصوا متفرفره كده من بعضيها، مش ماسكه في بعضيها. اهم حاجه وانتي بتعصجيها تحاولي تفككيها كويس لو متلجه. ومعانا بقى هنا الشوربه بتاعتنا دي، شوربه لحمه ضاني، ما تكونش سخنه طبعا قوي علشان خاطر وانتي بتسقي بيها الرقاق بتاعك ما يبوش ويقع منك في قلب الشوربه، ويبوش معاكي بسرعه ويعجن. ومعانا دي الصينيه اللي هنعمل فيها، حاطه فيها معلقه كبيره كده من الزبده تكون حلوه، تتوصي كده بالمعلقه كده عشان خاطر تسوي معاكي الرقاق حلو. هنسقي بقى معانا اول رقاق هنسقي الوش بتاعها كده بالشوربه زي ما انتم شايفين. صينيه رقاق تحفه، انا بعملها كده، دي طريقه امي الله يرحمها، ما بغيرش فيها حرف، ولا بغير فيها توابل، ولا بغير فيها اي حاجه. هي دي طريقه امي الله يرحمها بالظبط، بنفس التركات وبنفس كل حاجه. طبعا الناس زمان دول ما يعلاش عليهم طبعا، الله يرحم امي ويرحم جميع اموات المسلمين يا رب. بصوا انا برص كده اول واحده، هاخد برضو تاني واحده، معلقه بقى وقعت عادي جدا بتحصل يعني. هنحط بقى الرقعه التانية. بصوا هي دي الصينيه الكبيره مقاس 32، انا بحط فيها 8 رقاقات، 4 في الارضيه، وبحط رق اللحمه، وبعد كده بحط 4 تاني. اخلص بقى انا ارضيه الصينيه بتاعتي كده، هوريها لكم دلوقتي لما تخلص. دي تاني رقاقه معانا. بس كده اهم حاجه وانت بتسقيها تبقى الشوربه معاكي مش سخنه خالص، تبقى دافيه كده حلوه، علشان تستحمل معاكي الرقاقه بتاعتك. ما تخليش الرقاقه بتاعتك تبوش بسرعه وتتفكك منك، وتبقى صينيه الرقاق بتاعتك معجنه. وما تكتريش برضو التسقيه بتاعتها علشان خاطر تطلع معاكي حلوه مش معجنه، تبقى مستويه وطريه من جوه ومقرمشه من بره زي ما هتشوفوها دلوقتي كده معايا. دي تالت رقاقه اهي.
بصوا بقى هنا خلصت خلاص الصينيه بتاعتي اهو. خدت اول طبقه اهي من الرقاق بتاعنا، ومعانا كده اللحمه بتاعتنا اهي بردت. هنزل بقى بيها على الرقاق بتاعي. هنزل بقى على الرقاق كده لحد ايه، يعني من نص الصينيه وايه، هطلع للاطراف. ما خليش اللحمه توصل للاطراف خالص، علشان لما اجي اقلب الصينيه بتاعتي وتستوي معايا اللحمه ما تتقلبش جوه الصينيه منك، وتخرج كده والحشو بتاعك يخرج منها وتبقى ايه، مبهدله الدنيا. ممكن بقى انتوا في الحاله دي لو عايزين تضيفوا في المرحله دي على اللحمه جبنه موتزاريلا حطوا، مش عايزين خلاص. بس هي دي الطريقه الصح اللي كانت امي الله يرحمها، واكيد امهاتنا كلنا زمان كانوا بيعملوها. هحط بقى كميه لحمه كده مظبوطه، ما تخليش الصينيه بتاعتك فاضيه كده، امليها حشو كده عشان تبقي تحسي ان انت بتاكلي حته رقاق حلوه متعصجه كده حلوه اللحمه فيها وطعمها حلو، ويبقى ايه، مليانه كده لحمه وطعمها يبقى جميل. حطوا كده وما تستخسروش. بصوا زي الفل اهي. هعمل بقى الطبقه التانية بتاعت الرقاق بتاعتنا. هحط برضو 4 رقاقات برضو، واحده يعني هسقي كل واحده واحطها فوق التانية. ما بحطش يا جماعه ماده دهنيه بين الطبقات خالص، هي بتبقى كده خفيفه وجميله وبتبقى كلها زي العسل، وبتبقى مستويه من جوه كلها، وبتبقى من جوه طريه ومن بره مقرمشه، بتبقى تحفه. اهي هخلص بقى كل الكميه بتاعتي بقى وهوريكم الصينيه دلوقتي مع بعضنا كده. طبعا الرقاق الناشف ده بيبقى حلو جدا مع الايه، مع اللحمه. بتبقى صينيه الرقاق الناشف دي بتبقى حلوه جدا. وبعمل برضو الطري، بس الطري بقى يعني ايه، ليه تركايه كده هبقى اقول لكم عليها في مره، برضو هبقى اعملها معاكم ان شاء الله. اول مره عملت صينيه الرقاق الطري دي يعني انا رميتها، طلعت اللحم كده منها كلناها ورميتها، لان كنت اول مره اعملها واتعامل معاها. طبعا كان الكلام ده كان اول جوازي بقى، كنت لسه يا دوبك ايه، ببتدي بقى بعمل حاجات في المطبخ جديد بقى، ما كنتش لسه دخلت قوي في الطبيخ. الحمد لله يعني محدش فينا بيبقى بادئ عارف كل حاجه. بصوا بقى بسم الله ما شاء الله، الصينيه بتاعتي خلصت اهي. بصوا ما تقلقوش خالص من الحاجات المتكسره دي هتتدرى دلوقتي لما نيجي نسويها. بصوا انا بقول لكم هنا ان احنا حطينا 4 في الارضيه و4 ايه، الطبقه التانية. هنسويها بقى على البوتاجاز، دي احلى تسويه واسرع تسويه. واللي هيقول لي بقى تسويتها بتاخد وقت، ومش بتاخد وقت على البوتاجاز خالص، ما بتاخدش وقت، بكبيرك ربع ساعه كبيرك. هي يا دوبك 5 دقايق على الوش ده و5 دقايق على الوش التاني، وتلاقي اتحمرت معاكي وبتبقى عسل. هوريها لكم دلوقتي، بس اهم حاجه النار تبقى متوسطه ما تبقاش عاليه. بصوا بقى انا باجي حرف الصينيه كده بجيبه على البوتاجاز وبلفها. تعرفي بقى منين استوت؟ لما تمسكيها وترجيها زي ما انا برجها كده، تلاقيها تروح وتيجي في ايدك. لو لقيتيها ما راحتش وجت في ايدك كده واتحركت من مكانها، تعرفي كده ان لسه في حته فيها ما استوتش. تسيبيها برضو على الجنب اللي هو ما بيتحركش معاكي ده لحد ما تستوي. بصوا هنا كده انا كنت بسلكها، هي مش لازقه بس انا بسلكها من الجوانب عشان اشوف الحرف بتاعها استوى ولا لا. بصوا بسم الله ما شاء الله، خدت لون تحفه من تحت اهي. هروح بقى نقلبها دلوقتي مع بعض. هنحط بقى صينيه اكبر منها فوقيها، هنغطي وهنقلب بقى مع بعض الصينيه. طبعا دي إيه، المرحله دي طبعا بتبقى ايه يعني صعبه شويه، بس نخلي بالنا ربنا يحفظنا يعني. بتحطي صينيه فوق الصينيه وبتقلبي. بصوا زي ما انا بقلبها كده اهو. كانت بنتي واقفه تحت ايدي وكانت خايلاني مخليني مش عارفه، خايفه عليها منها. انا عندي عقده من صينيه الرقاق، لان كانت من سنه او من سنتين كانت اتحرقت في العيد في صينيه الرقاق، وكانت مشكله كبيره، كان حرق كبير في وشها، ربنا يحفظنا يا رب. بصوا بقى واخده اللون تحفه، مقرمشه من بره وطريه من جوه وتحفه. انا بحب احمرها كده شويه، الطبقه دي بتبقى ايه، بحبها تبقى متحمره كده حاجه بسيطه زي ما انتم شايفين. في نفس الصينيه بقى هنحط معلقتين كبيره من الزبده علشان خاطر نحمر الوش التاني. هنحمر الوش التاني برضو نفس ايه تسويه الوش الاولاني. هنجيب الصينيه على طرف العين بتاعه البوتاجاز ونلف، نسيبها ثانيتين ونلف، كل ثانيتين نلف ايه في الصينيه كده لحد ما تحركيها وتلاقيها خلاص في ايدك بقت ايه بتروح وتيجي كده مع نفسها. اول ما تلاقيها اتحركت معاكي كده تبقى خلاص كده استوت. بصوا بقى اسوي الوش التاني بتاعنا اهو، بالظبط 10 دقايق وكانت استوت. في ناس بقى بتقولك لسه هقف على البوتاجاز واسوي وبدخلها الفرن، بتستوي مع نفسها، ما بتبقاش حلوه زي بتاعه لان البوتاجاز يا جماعه والله بجد.
بتبقى تحفه، بتبقى سريعه جدا، ما بتكملش بالظبط ربع ساعه. يعني انا عملتها كده معاكم 10 دقايق بالظبط على البوتاجاز. بصوا بقى بحركها كده اهو، بفضل الف فيها. بصوا لي بقى الوش التاني، بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. حاجه كده تحفه، مقرمشه من بره وطريه من جوه، والطبقات بتاعتها بصوا قافله على بعضيها، مفيش لحمه وقعت منها ولا الحشو واقع ولا اي حاجه. اتمنى يا رب بقى الفيديو لو عجبكم بقى تدوسوا لايك للفيديو واشتراك للقناه وتفعلوا الجرس وتختاروا الكل عشان يوصل لكم مني كل جديد. واتمنى ان انتوا تجربوها بنفس الطريقه، هتطلع معاكم احلى صينيه رقاق ناشف باللحمه المفرومه وعلى ضمانتي. وخدوها مني كده وانتم مغمضين الوصفه دي واعملوها بقلب جامد وما تخافوش من حاجه. واسيبكم بقى في رعايه الله واقول لكم مع السلامه، وما تنسونيش بدعوه حلو من قلبكم. مع السلامه.